يا جماعة أنا بحذركم إذا ما رجع نوصل بالسلسلة ماشي دي. أيوة صوت يا حمود. إذا ما شوف عيوني شلون بتدبر. لا ما يندمج على شيء. مقاطع برنامجكم هذه رسالة مهمة. عاصفة رملية تضرب الكويت رصدت في الصحراء الكبرى بمصر وامتدت إلى دول عديدة منها إسرائيل، فلسطين، لبنان، الأردن، سوريا، العراق والسعودية، وهي الآن متجهة إلى الكويت، اليمن، عمان وإيران. اتبع هذه الخطوات لتجنب العاصفة الرملية: 1. ابق في منزلك. 2. إذا دخلت الرمال إلى منزلك اذهب إلى قبو منزلك. 3. لا داعي للذعر. 4. غط نفسك بشيء ما لحماية نفسك من العاصفة الرملية. ستذاع هذه الرسالة على التلفزيون أو الراديو.